السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى الله تكونوا بخير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله نشارككم معايا الكاسكروط ديال هاد العشيه. غندير ان شاء الله 3 الحاجات، حاجه بسيطه وصافي. المهم باش نشاركوا معكم وصافي. غندير ان شاء الله بغرير، وندير خبيزات بالزيت والدقيق والخبز مكعب بلا خميره، وندير ان شاء الله الكيكه. غنبداو ان شاء الله اول حاجه بالكيكه، هي الاولى. بسم الله. نبداو بالبيض. كيكه راه معروفه، كيكه بسيطه الحاجه العاديه. بسم الله بسم الله. درنا 3 البيضات، نزيدو عليهم كاس ديال السكر، ونزيدو عليهم كاس ديال الزيت الروميه، حط شويه ديال الملح، شوي الملحه، وكاس ديال الحليب. ما كاينش اللي بغى يدير الحليب يديروا، اللي بغى يدير دانون يديروا. انا كندير حتى الحليب. كاس ديال الحليب، غنديروا الدقيق على حساب الخليط. نكبو شوي بشوي. نضربو مزيان. نزيد واحد شويه تاع الدقيق، وندير فوقو باكيه تاع الخميره وحده اللي هي 150 غرام. 150 غرام هذه كبيره عندنا حنا هنا، كتكون كبيره وحده. نزيد واحد شويه مع خفيفه، شي شوي. ونزيدو عليه التفاح. قطعت 2 تفاحات هكا صغار، طريفات صغار، وغادي نديرهم نزيدهم على هكا. صافي. ونمشيو نصايبو المول اللي غنديرو فيه. انا ديما درت فيه شويه ديال الزيت، ولا الزبده، ولا اللي كاين اللي كيدير الزيت، كاين اللي كيدير الزبده. انا درت على الزيت. نبداو شويه الدقيق،
الا باقيه شي حاجه كنحيدوها صافي. ونكبو هاد الخليط. بسم الله. صافي ونديروه في الفران. وملي طيب ان شاء الله غنزينوها بالشكلاط. نسيت ما قلت لكم الشكلاط. من بعد غادي ندوبو ونزينوها به. احنا دابا غادي نديرو البغرير. درنا الكيكه طيب، حنا نديرو ان شاء الله بغرير. كنحتاجو نص كيلو تاع السميده قطعوها. وهذا والماء درتو الماء دافي. درت ايطرو و25 ايطرو 25. هذيك الساعه غادي نشوف الى عيني ميزان يعني ماشي. بسم الله. الا جاني جاري غنزيد شويه السميده، الا جا هو هذا صافي. ونحتاجو الخماره ديال الحلوى. وندير واحد شويه تاع الخميره ديال المعجونه، الخميره ديال الخبز يعني شويه، ما غاديش نكثر بزاف، بحال هكا غير شويه باش يعاونها تخمر دغيا. حيت الحال سخون غادي دغيا تخمر. وشويه الملحه على حسب الذوق. وغندير شويه الخرقوم اللي كيبغي يكون صفر، اللي بغاه بيض يخليه بيض. انا غندير الخرقوم الطبيعي، الخرقوم البلدي. واحد شويه هكا صافي. ونديه نطحنو وغنشوف ديك الساعه نقلبوش هو هذاك ولا خاطر. بعد ما طحناه ها هو جاني نقلبو. انا دابا شويه كيبان جاري، ولكن غادي مع الخمير وداكشي غيولي هو هذاك. نحطوه هنا، نخليه نكبوه هنا ونخليه يخمر مده 10 دقائق ولا هذا يخمر. نحطوه اتساع هنا. دابا غادي نمشيو نديرو العجينه ديال اسمع العجينه اللي قلنا نخبزوها بلا خميره غير بالزيت. انا درت الخلط، درت الفورص ودرت الفينو، خلطتهم بجوج. غادي ندير جهد شي كيلو هذا تاع الدقيق. بسم الله. ندير شويه تاع الملح نزعها بيدي باش نعرف. والزيت غنخلطو داك الزيت والملحه. بسم الله. الا خاصنا شويه زيت نزيدو. انا درت كاس ولكن معنا مكثره شويه الدقيق، غادي نزيد شويه تاع الزيت.
كما كتشوفوا هاد العجينه كنخبز فيها، الخبيزات هذا كنخبز فيهم، وبغرير ها هو كنخبز فيه. ممكن يمكن في الاول حنت نسيت ما درتش الميكروفون، يمكن ما غاديش تسمعوني مزيان، ولكن داكشي اللي درت راه باين، يعني ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه ولا هادشي كل واحد كيعرف يديرو. غنتسنى حتى نكمل ان شاء الله هادشي. بغرير حتى هو يعني عقبت جاني شويه جاري كما قلت لكم، الا كان جاكم جاري تزيدوا فيه شويه ديال السميده وتعاودوا طحنوه، ماشي مشكل، حيت انا درت لكم ما زدتش قدامكم السميده، ولكن انا زدت واحد شويه باش جا مزيان. دائما كيجي بحال هكا. انا كما كتشوفوا كي كتولي تجي كتولي حمراء وزوينه وكتنفخ وصافي. ان شاء الله نتلاقاو من بعد الشكل النهائي. الكسكروت ديالنا اللي وجدنا المرحله النهائيه، ها الكيكه، ها البغرير، ها الخبز اللي عجنته بزيت الزيتون ودرت شويه زيت نباتيه، وهادشي العادي كسكروت اللي كنحطو كاع فيه الزيتون، فيه الزيت، فيه هذا شنو العسل. هذا الكوفيتير صايبتو انا شي مره، ان شاء الله غندير عليه فيديو انا اللي صايبتو. هو حتى حاجه عاديه. ونشوفوا هاد الكيكه كي جات. قطعوها بسم الله. بسم الله. ها هي كيكه بالتفاح، كيكه عاديه درنا فيها التفاح، ماشي شي حاجه، ماشي شي كيكه مختلفه. والصحه والراحه، ونتمنى ان شاء الله تعجبكم وجربوه ان شاء الله. يعني حاجه عاديه جربوه. بزاف الناس كيعرفوا البغرير، بزاف الناس كلشي كيعرف الكيكه. حبيت نشارك معكم الكسكروت ديالي وشكرا والسلام عليكم.